الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم ارحم أحوالنا، اللهم ارحم سقيمنا، اللهم ارحم سقيمنا، اللهم ارحم أحوالنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن العظيم. اللهم اشفنا بالقرآن العظيم. يا شافي أيوب، يا شافي أيوب، اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أنت القوي، اللهم أنت القوي، ونحن الضعفاء، ونحن من المستضعفين. اللهم أنت غالب، اللهم أنت القوي العزيز، اللهم أنت غالب، اللهم أنت غالب. نحن مغلوب، أنت مالك، أنت مالك، أنت مالك، أنت مالكنا، أنت مالك السماوات والأرض، أنت رب العرش العظيم، أنت
رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، أنت رب النجوم، أنت رب الشمس والقمر، أنت رب الأشجار، أنت رب الأحجار، أنت رب الماء، أنت رب الماء. نحن من المستضعفين، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظنا من هذا الوباء، اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظ جميع المسلمين والمسلمات، اللهم احفظ جميع المسلمين والمسلمات. اللهم نحن عبادك، نحن عبادك، أنت ربنا، أنت خلقتنا، أنت هديتنا للإسلام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا. اللهم احفظ بلاد المسلمين والمسلمات. اللهم تقبل منا توبتنا، تقبل منا بكاءنا، تقبل منا نداءنا، تقبل منا دعاءنا، تقبل منا دعاءنا. اللهم أنت قريب ليس البعيد، أنت القريب. اللهم قربنا إليك، اللهم قربنا إليك. اللهم احفظنا من كل الوباء، اللهم احفظنا من كل الأمراض. اللهم اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات. أذهب البأس يا رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، فتوفه على تلاوة القرآن. اللهم من توفيته منا فتوفنا في حال العبادة، فتوفنا في حال السجود. اللهم توفنا، اللهم توفنا وألحقنا بالصالحين، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. رب اغفر وارحم، وارحم وأنت خير الراحمين. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا كريم يا كريم، أكرمنا بالقرآن. اللهم أكرمنا بالقرآن، اللهم ارزقنا بالقرآن، اللهم أعزنا بالقرآن، ولا تذلنا بعد إذ هديتنا، بعد إذ هديتنا للإسلام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. وصلى الله تعالى على حبيبنا وعلى نبينا وعلى شفيعنا وعلى حبيبنا وعلى شفيعنا وإمامنا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته